من فضلك لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بهذا الفيديو ليصل إلى أكبر عدد من المسلمين. اللهم إني أسألك إيمانا دائما، وأسألك علما نافعا، وأسألك يقينا صادقا، وأسألك دينا قيما، وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك تمام العافية، وأسألك دوام العافية، وأسألك الشكر على العافية. يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همي ويسر أمري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا أحتسب يا رب العالمين. اللهم لك الحمد، اللهم خذ روحي وأنا ساجد بين يديك، وقلبي ينبض بخشيتك وذكرك. اللهم أحسن خاتمتي، اللهم أعني على طاعتك. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إني أسألك أن لك الحمد، لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام، وأنت على كل شيء قدير. اللهم آت نفسي تقواها، وزكيها يا خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم إني أسألك مسألة البائس الفقير، وأدعوك دعاء المفتقر الذليل. اللهم استر عورتي واقبل عثرتي، واحفظني من بين يدي ومن خلفي، وعن يميني وعن شمالي، ومن فوقي ومن تحتي، ولا تجعلني من الغافلين. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني، وحقق إيماني، وارفع درجاتي، وتقبل صلاتي، واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات. يا مشرق البرهان، يا قوي الأركان، يا من رحمته في كل مكان، احرسني بعينك التي لا تنام، واكنفني بركنك الذي لا يرام. إنه قد تيقن قلبي أنه لا إله إلا أنت، ارحمني بقدرتك علي
يا عظيما يرجى لكل عظيم، يا عليم يا حليم أنت بحاجتي عليم، وعلى خلاصي قدير وهو عليك يسير، فامنن علي بقضائها. اللهم أسألك يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا تغيره الحوادث ولا الدهور، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما يظلم عليه الليل ويشرق عليه النهار، ولا توارى منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا جبل إلا يعلم ما فيه وعره ولا بحر إلا يعلم ما في قعره. اللهم إني أسألك أن تجعل خير عملي خواتيمه وخير أيامي يوم ألقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك في صلاتي ودعائي بركة تطهر بها قلبي وتكشف بها كربي وتغفر بها ذنبي وتصلح بها أمري وتغني بها فقري وتذهب بها شري وتكشف بها همي وغمي وتشفي بها سقمي وتقضي بها ديني وتجلو بها حزني وتجمع بها شملي وتبيض بها وجهي. اللهم بشرني بالخير كما بشرت يعقوب بيوسف، وبشرني بالفرح كما بشرت زكريا بيحيى، وأتوب إلى الله مما يكره الله قولا وفعلا وباطنا وظاهرا. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.